مشاهدينا في كل مكان، رجعنا مع حضراتكم من جديد. ضيفنا الكريم اللي شرفنا النهارده الاستاذ عبد الله خاطر، الناقد الرياضي بجريده الجمهوريه. اهلا بحضرتك، مشرفنا ومنورنا. اتاخرت علينا شويه لكن في انتظار حضرتك على طول. ازيك يا استاذ ايمن؟ ربنا يخليك، انا سعيد ان انا اكون موجود مع حضرتك النهارده. اضافه لينا اكيد وجود حضرتك النهارده عشان وقتنا قليل. هسيب حضرتك النهارده نبتدي منين؟ بالجوله الاولى ولا الجوله الثانيه، ولا محضر لنا حصاد للجولتين النهارده الاولى والثانيه في الدوري المصري؟ هو الحصاد طبعا لازم يعني الجوله تكتمل على اساس نقدر نتكلم بقى نسبه الاهداف، نعم. التهديف، الانذارات، الطرد والكلام ده كله، فطبعا دي لازم تكون بعد نهايه الجوله الثانيه. الجوله الاولى على الاقل ممكن ان احنا نحصرها النهارده. الجوله الاولى طبعا الاحداث المؤسفه اللي حصلت دي حاجه طبعا يعني تحزن، واحنا لازم نقعد نحط حد للموضوع ده يا جماعه، لان احنا كل سنه لينا ازمه ولينا مشكله. موضوع الجماهير ده لازم نحط له حل، وحل يكون سريع جدا، ويا ريت نتعلم من اللي حصل في الدوري الانجليزي. مباراه ليفربول تم ايقاف المباراه بسبب الهتافات العنصريه. انا اتمنى ان احنا برضو الحكام ياخدوا تعليمات ان اي هتافات خارج النص او اي اسلوب خارج، لان احنا بنعاني من الموضوع ده بقالنا سنين طويله قوي. الزمالك هتيجي تكلميه يقول لك طب ماشي كابالا اتعمل فيه كذا، واللاعب الفلاني اتعمل فيه كذا، وهنا زيزو مش عارف فيه مشكله. فلازم يعني نبدا بقى نقفل على اللي فات ده كله، نبدا صفحه جديده. نظام دلوقتي عندنا نظام الجمهور ده مش دخول عشوائي زي زمان، لا خالص، ده كل واحد معاه اي دي، في كاميرات. لو مدرج كامل خرج عن النص، انا كحكم بالظبط اوقف المباراه، اخلي المدرج لغايه ما الامور ترجع. من يخطئ يعاقب طبعا. يعني انا مش هاخد برضو لو في مجموعه او قله ارتكبت خطا ذنب بقيه الجماهير المحترمه ما يتوقفوا ويتمنعوا من دخول المباراه. الكاميرات جايباهم دلوقتي واحد واحد، وفي اي دي دلوقتي وتذكرتي، خلاص هنعرف يعني يعرفوا ان هم يجيبوهم. اذا انا لما اعرف ان انا هتوقف مثلا موسم كامل لو خرجت عن النص، وبعد كده لو خرجت عن النص بعد ما ارجع تاني هتوقف مدى الحياه، اعتقد هيكون ليه حسابات مختلفه. هيكون خلاص هيبقى عارف ان هو روح شجع ناديك، اظهر بالمظهر اللائق. مفيش حاجه اسمها خروج عن النص، مفيش حاجه اسمها هتافات عنصريه، مفيش حاجه ان انا اشتم لاعب او الكلام ده كله. لا، طب احنا دلوقتي الازمه لما بتبدا من اول اسبوع، طب على نهايه الدوري هيكون حصل ايه؟ بالظبط. احنا مش عايزين بقى الاحداث القديمه. وبعدين احمد زيزو كمان ما اسكتش، هو كمان عمل بلاغ رسمي او قدم بلاغ رسمي ضد مجلس الاداره والمشجعين وكل هو ده. مجلس الاداره ذنبه ايه؟ يعني اصل الموضوع موضوع مشجعين. طبعا احنا عارفين الظروف اللي حصلت في الفتره اللي فاتت والصيف اللي فات، فدي امر مثلا يعني خلاص لاعب انتقل لنادي تاني، انا كمشجع التزم بناديه، النادي بتاعي اكون ملتزم بيه، اكون ملتزم بالتشجيع المثالي. اي خروج عن النص زي ما قلنا لازم يتم ايقاف المشجعين. لو مدرج كامل، المدرج كامل ده كله يتمنع. صحيح. كل واحد معروف بقى خلاص المدرج ده في عدد معين بالاي دي بتاعهم بكل حاجه. يجي يدخل اي مباراه ثانيه ما ينفعش يدخل، فخلاص هيحترم نفسه. فانا اتمنى ان احنا يكون عندنا خطوه ايجابيه، ونشوف ايه اللي بيحصل بره ونطبق الكلام ده كله. مش عايزين بقى العنصريه ولا عايزين حاجه. احنا يكفي احداث بورسعيد اللي احنا حصلت من حوالي 12 او 13 سنه لغايه هذه اللحظه. احنا طبعا يعني كلنا قمه الحزن على اللي حصل، فاحنا مش عايزين نوصل لمرحله زي كده تاني. يعني عشان ده ما يحصلش لازم يكون في قرارات رادعه من الاسبوع الاول، علشان احنا لسه المشوار طويل طبعا. فاتمنى ان ده يحصل في الوقت الحالي، واتمنى ان اتحاد الكره ورابطه الانديه الاثنين يكون في اجتماع عاجل على هذا الامر، ان هم يبلغوا كل الانديه وخاصه الانديه الجماهيريه. النظام هيكون 1 2 3 4، كله يلتزم بهذا النظام. اي نادي هيخرج خلاص امنعه من حضور الجماهير تماما. صحيح. بس وننهي المأساة دي، على اساس ان احنا عندنا استحقاقات مهمه جدا. عندنا مباريات قويه، مباراه قمه بقى، طب ده هنعمل فيها ايه؟ مباراه اهلي وزمالك ده ممكن تحصل فيها احداث ثانيه خالص مختلفه. فده يعني وجهه. طب انا لسه كنت بقول ان زيزو مقدم بلاغ ضد مجلس الاداره الزمالك وايضا بعض الجماهير، حضرتك قلت لي ومجلس الاداره ماله؟ طيب ما هو ده هينطبق لما يكون في عقوبه. هنقول برضو طب ونادي الزمالك العقوبه بتوجه ليه؟ لمن يعاقب هو من يخطئ، الجماهير اللي اخطات. طيب. ليه نوجه او في عقوبه 100,000 جنيه على نادي الزمالك؟ ايه سببها لو احنا مشينا بهذا المبدا؟ ماشي، المبالغ الماليه دي ماشي اوكي، على اساس ان هو مش ما هياخدها من مين؟ هو الوقت يعني، بس انا بقى العقاب مش مادي فقط. ما انا مش عايز بقى، ما انا مش انا ضد ان الموضوع، بس يعني نعديها ماشي. لكن انا طبعا هو مجلس الاداره ذنبه ايه؟ انا كنادي هتحمل 100,000 جنيه، طب ما تمنع الجماهير اللي تخرج عن النص. مين اللي يمنع؟ الامن. وشركه تذكرتي والكاميرات اللي موجوده. صحيح. والناس دي تتحول نيابه تتحقق معاها. اللي يكتب كلمه على الفيس او الكلام ده كله خروج عن النص، لازم يكون في ردع لكل الحاجات دي كلها. انما حته ان انا هفرض غرامه
والمباراه جايه بدل 100,000 هاخد 200,000. طب صحيح. ما بحلش الموضوع. انا كجمهور هروح واشتم واعمل، والنادي هو يدفع بقى. انا مالي انا ومال صح. النادي. اذا موضوع ان العقوبه على النادي ده مش حل رادع. لا مش حل رادع لازم طبعا. يكون في عقوبات واضحه لمن اخطا داخل الملعب، خلاص الشخص يعاقب نفسه. هو نفسه مش نادي. مش ناديه. آه. الشخص نفسه، او ان الجماهير تتحرم. جماهير مثلا نادي كذا اللي هي بتخرج دايما على النص مره واثنين وثلاثه واربعه، اهلي زمالك اسماعيلي اتحاد، ماليش دعوه. يعني كله يتوقف. طبعا ده كل احترام لراي حضرتك، بس انا ليا اعتراض دايما ان الجماهير كلها تحرم، لان في جماهير كويسه وفي جماهير محترمه، فمش معقول انا اللاعب جنبي يخطا وانا قاعده ملتزمه ومحترمه وانا كمان يبقى يكون في عقاب. ده مش حل. لما يكون هتاف جماعي يبقى انا احصر بقى كل اللي معاهم اي دي ودخلوا المباراه دي، الاخطاء هو ده اللي كلهم يتمنعوا. يجي لي جماهير جديده، الجماهير الجديده لو اخطات برضو يتعامل معها نفس النظام. صحيح. وهكذا لغايه ما احل الازمه. وفعلا ارجع ان المدرجات، يعني انا نفسي ان احنا نشوف المظهر بيكون موجود في الدوريات الاوروبيه عامل ازاي. طبعا. لا نظام والتزام واحترام، ولما بيكون في خروج عن النص زي ما حصل في مباراه ليفربول تم ايقاف المباراه. طب اذا كان ده في بدايه الجوله الاولى وفي بدايه الدوري ان في احتقان واضح ربما لاشياء يعني ماضيه او في رواسب سابقه، ماذا يحدث في الفترات القادمه؟ ما الدور المطلوب من الاعلاميين في الفتره القادمه لازاله هذا الاحتقان؟ دور الاعلاميين اولا، يمكن انا بلاحظ يعني دور الاعلاميين مهم جدا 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 جدا. ان انا بلاحظ ان بعض الاعلاميين برضو بيخرجوا عن النص. معلش يعني بيبقى واخد معسكر ما يدافع عنه. المفروض ان المجلس الاعلى للاعلام في قرارات رادعه صدرت الفتره الى اخيرا، المفروض الكل يلتزم ويكون في ضبط للمشهد الاعلامي. لا للاسف مفيش. يعني معلش يعني احنا بنلاحظ كلنا في تصريحات وكلام بيخرج من اعلاميين، والمفترض ان هم مهنيين. يعني المهنيه تحتم عليك ان انت على الشاشه محايد. انت بقى بتنتمي لاهلي الزمالك الاسماعيلي الاتحاد لاي نادي، انت ده حاجه بتاعتك مالناش دعوه بيها. لكن ظهورك على الشاشه لازم تكون يعني حياد تام. طبعا طبعا. ما لا مع ولا ضد. انما بنلاحظ بعض الاعلاميين هو مع النادي الفلاني قلبا وقالبا، اخطا هو معاه، اصاب هو معاه. ودي طبعا سقطه كبيره جدا جدا جدا. اتمنى ان كل واحد يراجع نفسه ويراجع حساباته، لان انت وجودك على الشاشه ده مسؤوليه، مش موضوع بقى ان انت عايز تاخد الترند. لا انا ضد الكلام ده تماما. موضوع الترند ده يعني اتمنى ان احنا نتخلص منه، لان ده هو الآفة الكبيره جدا اللي هي يعني صحيح. سبب من اسباب الاحتقان اللي احنا بنشوفه. دي بتشعل المدرجات وبتشعل الجماهير وبتهيج الدنيا. فانت يعني لازم تكون عندك مسؤوليه وعندك ضمير. دي الرساله اللي اوجهها لكل اعلامي ما بيفكرش في الحياديه. ما فيش مسؤوليه، ما عندوش مسؤوليه. طبعا. صحيح. طيب خلينا نذكر الساده المشاهدين بنظام الدوري العام المصري هذا الموسم. نظام الدوري طبعا هو 21 فريق. بعد الدور الاول في 7 انديه اللي هي بتنافس على المركز الاول للبطوله والمراكز المؤهله لدوري ابطال افريقيا والكونفدراليه. 14 نادي هيصارعوا على اساس البقاء في الدوري، وفي منهم 4 انديه هتهبط للدرجه الثانيه، على اساس ان احنا الموسم الجاي بقى 20 نادي وهكذا لغايه ما نوصل ل 18. يصعد 3 بقى. ويصعد 3 وهكذا، ده لمده 3 سنين، على اساس بعد كده نوصل لرقم 18 اللي احنا كنا فيه. يعني النظام ده هيتم تطبيقه 3 سنوات؟ لغايه ما اوصل ان انا يبقى عدد الانديه 18 نادي فقط لا غير. هل انت راضي عن هذا الفكر وعن هذا النظام؟ لا طبعا. احنا قلنا لما قلنا موضوع ان احنا نعمل الدور الاول ومجموعه تتصارع على الهبوط ومجموعه تتنافس على اللقب، على اساس ان انا اقلل عدد المباريات بالنسبه للفرق، وخاصه الفرق الاربعه الكبار اللي هم بيشاركوا في دوري ابطال افريقيا والكونفدراليه، لان قوام المنتخب من هذه الانديه. وقلنا موسم استثنائي بالظبط كده، هيبقى 4 مواسم استثنائيه. 3 مواسم. الموسم اللي فات الموسم اللي فات والثلاثه الجايين. طب ما يبقى 4. طبعا. فانا اتمنى ان احنا يعني معلش يعني انا موضوع ان انا الغي الهبوط الموسم اللي فات ده هو اللي عمل لي الرابكه دي كلها برضه، سواء بقى لنادي معين او للانديه كلها. معلش كده هو اتلغى ليه؟ هو اتلغى، قال لك لغينا الهبوط. في ناس طبعا اقاويل كتيره بتتقال يعني. انا عايز افتكر بقى مع فلوس الاقاويل دي تهت. بعض الانديه يعني مثلا قال لك الاسماعيلي ما ينفعش انه يهبط، هو نادي جماهيري ونادي كبير جدا. طب ما انا المفترض ازمات الاسماعيلي معروفه ازمته ايه بالظبط. هي ازمه ماليه من الدرجه الاولى. بقاله كام سنه مش عارف يقيد لعيبه او يجيب صفقات من خارج النادي على اساس ان في ايقاف قيد. طبعا. فطبعا النادي لو كان عنده فلوس يسد الصفقات دي زي الزمالك كان الموضوع اتحل. وكان كان في مقابله على فكره مع المهندس نصر مع رئيس هيئه قناه السويس، واتمنى ان شاء الله يكون في دعم ليها في الفتره القادمه. والله نتمنى بجد، لان احنا محتاجين الاسماعيلي
معلش يعني ادانا للمنتخبات نجوم كبار جدا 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 طبعا في على مختلف السنوات اللي فاتت، يعني من 30 من 90 من الستينات. الاسماعيلي اول نادي يفوز بدوري ابطال افريقيا في مصر. تمام. يعني الاسماعيلي ده حاجه كبيره قوي، شعبيه وجماهيريه مهمه، لهم محبين في كل مكان في مصر. فاتمنى ان احنا نحل ازمات الاسماعيلي من خلال الاستثمار. انا اشوف الجانب الاستثماري الصح، لان انا مش معقوله رجل اعمال هيتبرع ب 10 مليون 20 مليون 30 لحد مليون، امتى؟ مش هيفضل كده مش ده يستمر. الحل النهائي. صحيح. مش ده الحل. واتلغى الهبوط خلاص بقى، لايا كان الاسباب بقى، فريق مين فريق ايه، المهم اتلغى الهبوط، وان كان هذا القرار عليه كلام كتير، وبدا الدوري بهذا الشكل زي ما حضرتك ذكرت. الكلام بقى الناس اللي برضو بتقولوا طيب هم غيروا النظام برضو مجموعتين، طب ازاي 7 و14؟ يعني بناء على ايه؟ او ايه معايير وجود مجموعه 7، مجموعه المقدمه ومجموعه ثانيه 14 بتصارع من اجل البقاء؟ هو السنه اللي فاتت كان 9 و9، لانه كانوا 18 فريق، 9 بيتصارعوا على البقاء والهبوط، و9 بيتنافسوا على اللقب. نعم. تمام. جم السنه دي لما بقى 21 نادي، فطبعا برضه هو عايز يقلل عدد المباريات بالنسبه للفرق اللي هي بتتنافس في دوري ابطال افريقيا والكونفدراليه، عشان يوفر لهم وقت يعني معين والكلام ده، والضغوط الكبيره اللي عليهم، فخلاهم 7 على اساس الجانب الثاني 14 نادي، في منهم 4 هيهبطوا. يعني هي فعلا ضعف 7 و14. فحته ان 4 هيهبطوا يعني مديك فرصه بقى كامله، عندك يعني 13 مباراه في الدور الثاني تثبت فيهم وجودك وتحاول ان انت تحافظ على البقاء في الدوري. طبعا برضو انا شايف ان يعني مش عارف، يعني 14 فريق فعلا كتير قوي، كان مفترض تقل عن كده، يعني على الاقل يبقى مثلا 10 و11. هل ده هيكون ليه تأثير على نسبة المشاهدة للدوري المصري، خاصة بعد نهاية بقى الدور الأول وفصل المجموعات لمجموعة أولى ومجموعة ثانية؟ طبعا بيقلل نسبة المشاهدة بشكل كبير، لأن دايما النظرة بتكون على الجزء المقدم اللي هو مين هيفوز بالدوري، مين هيتأهل لدوري الأبطال، مين هيتأهل الكونفدرالية. صراع الدوري طبعا اكيد هيستمر بشكل قوي. صحيح. لكن ال 14 دول مش هيكون ليهم اهتمام كبير غير للمشجعين بتوعهم. صحيح. مين بقى ال 14 دول لسه هنشوف ان شاء الله مع نهايه القسم الاول. نتمنى ان ما يكونش فيهم الفرق الشعبيه والجماهيريه، لان احنا دايما نفسنا ان الفرق الشعبيه والجماهيريه تكون موجوده في الدوري، لانها بتدي طعم ثاني للدوري، طعم مختلف. الجوله الاولى والجوله الثانيه حتى الان في الدوري العام المصري لكره القدم، هل في فريق لفت نظر حضرتك وتعتقد ان هذا الفريق له مستقبل في الفتره القادمه؟ بص اقول لحضرتك على حاجه، بالنسبه للدوري دايما معروف انه يعني دوري لازم يكون عندي اللاعب الاساسي والبديل اللي هو قريب من اللاعب الاساسي، ويعني زي ما بيسموها كده النفس الطويل. هي مش نفس طويل ولا حاجه، هو انا مع عدد كبير جدا من المباريات بسقط من اللعيبه، سواء ايقاف، اصابه، لظروف مختلفه، فبلاقي بعض اللعيبه انا لو عندي البديل الصح اقدر ان انا انافس. فاللي انا شايفه ادى بشكل قوي جدا في البدايه. النادي المصري على فكره قدم مع عروض جيده. النقطه الثانيه، مودرن السنه اللي فاتت كان في دايره الهبوط للدرجه الثانيه، لا بوجود كابتن مجدي عبد العاطي مع بعض الصفقات اللي عملوها، انا شايف ان مودر لا ظهر بشكل مختلف تماما. اول مباراه فاز تعادل مع الاهلي، تاني مباراه قدر ان هو يفوز، فانا شايف على الاتحاد، فانا شايف ان لا مودر يعني قلقان شويه على الاتحاد السكندري او يقلق اداؤه في بشكل كبير جدا. وانا خايف بقى كده، بقيت خايف على الاتحاد والاسماعيلي الاثنين، الاتحاد وكابتن احمد سامي. بقيت خايف على الفريقين والفريقين من الانديه الشعبيه. فاتمنى يا رب ان يعني معلش دي يكون كبوة بدايه بس فقط لا غير، ولسه المشوار طويل، واتمنى ان هم يصححوا اوضاعهم سريعا، لان احنا فعلا محتاجين الاتحاد والاسماعيلي يكونوا موجودين بشكل دائم جدا في الدوري. دي مباراه المصري وطلائع الجيش اللي انتهت 3-0، وزي ما حضرتك اشدت بفريق المصري وبتتوقع له ان هو يعني هيكون ليه شكل بقياده التونسي نبيل الكوكي المدير الفني لفريق المصري. بالظبط. يعني اعتقد هو من المدربين المميزين كمان في قائمه ال 21 فريق. طبعا لا مدرب ليه خبرات كبيره ومدرب جيد، ويمكن هم كمان يعني مع يعني حاسس كده ان المصري بقى في انسجام مع المدرسه التونسيه، يعني بدات بمعين شعباني وعبد الرحيم دغموم كمان من اللعيبه المميزه، اعتقد هيكون ليه شكل مميز، يعني ربنا يبعد عنه الاصابات كمان. جيد جدا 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 ولاعب مهم، واتمنى ان هم يحتفظوا بيه وافضل لاعب على فكره في المباراه الاخيره. بالظبط. لاعب اضافه كبيره جدا للنادي
المصري. فنتمنى يا رب ان شاء الله كده نشوف ان مصر يستمر بالمستوى ده، لانه واحد من الفرق المهمه. وايضا كمان انا خايف على المصري من حاجه وكمان، ان هو مشوار الكونفدراليه مع الدوري ان هو يقدر يوازن مع الاثنين مع بعض. فدي برضو يعني فيها نوع من القلق شويه، لكن اتمنى بخبره المدير الفني مع الاداره اللي بتساند الفريق بشكل كبير ان هم يقدروا يوازنوا المساله. مين ابرز فريق او افضل فريق برايك دعم فريق او دعم صفوفي بصفقات؟ بص، هو كل واحد يعني بيتغنى ان هو انا عملت 10 صفقات و12 صفقه. انا منتظر اشوف ال 10 صفقات. لسه ما شفتش حضرتك؟ لسه بدري. ده اللاعب البرازيلي مثلا بتاع الزمالك لسه ما ظهرش. هيلعب النهارده؟ احتمال يلعب النهارده. انا لسه ما شفتش التشكيله. بقيه اللعيبه برضو لسه. يعني انا اتمنى بس ان اشوف اللعيبه دي هتنسجم بشكل سريع صحيح ولا الموضوع هياخد وقت طويل. الزمالك والمقاولين شايفه ازاي النهارده بعد لحظات؟ فرص الزمالك اكبر بعد الفوز اللي فات على سيراميكا. كانت مباراه صعبه، لكن انا شايف ان الفوز اداهم دفعه معنويه كبيره. لكن اتمنى انها ما توصلش للغرور، لان لو وصلت للغرور ممكن نشوف اداء مختلف تماما. انا شايف ان الزمالك فوز مع الثاني هيقدر يرجع نادي الزمالك، لان احنا متخوفين عدد الصفقات الكبيره مع اللعيبه اللي موجوده ما يكونش في صالح الفريق، لكن اتمنى ان يكون في صالح. اذا الزمالك والمقاولين النهارده الساعه 9، غزل المحله وسموحه ايضا النهارده الساعه 9، انبي وادي دجله انتهت المباراه لصالح انبي 1-0. ده ملخص لابرز مباريات اليوم النهارده. نتمنى التوفيق للجميع، ونتمنى طبعا المتعه لحضراتكم في المتابعه. استاذ عبد الله خاطر، الناقد الرياضي بجريده الجمهوريه، شرفتنا نورتنا. ان شاء الله يكون المره الجايه طبعا وقت اطول باذن الله وما يكونش فيه اي. اشكرك يا استاذه، ربنا يخليك. شكرا لحضرتك. بكده مشاهدينا الكرام نكون وصلنا مع حضراتكم لنهايه حلقتنا النهارده. كل التحيه كل التقدير لفريق عمل هذه الحلقه. غدا انتظرونا فريق عمل جديد ومتابعات جديده واصداء الملاعب.